فد مرة غلطان. هذا ايش بيك بابا؟ انا هذا انا اعرفه، ايش بيه هذا؟ ما خاف يا معلم. لا، لا. ما بابا لا تخاف بابا. بابا ايش بيك؟ تعال. بابا لا تخاف. بابا لا تخاف، لا تخاف. قوم قوم بابا، قوم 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 بابا قوم. لا انا قلت هذا، اقعد هنا، اقعد هنا، اقعد هنا. ما لك علاقه. لا تخاف. لا تخاف، لا تخاف. لا تروح، لا تروح. هذا انا قلت لكم ايش بيه، هذا يخاف من المدرسه، لا هو يروح للمدرسه، لا ما يلا. بابا قاعد. ها يخاف، لا خليه يروح المدرسه. لا تعيبنا. ما اعوفك انا، خلك ابشر. بابا ليش تخاف؟ معود، اقعد، لا تقوم. يا معلم خاف. لا تخاف بابا، ها اسمعني، اقعد، لا تقوم. ترى هذا يخاف من المدرسه، شنو العلة اللي عنده؟ العلة اللي عنده يكره المدرسة، يكره، لا مو يلا، يحب المدرسه، يحب المدرسة وليدي، يعني يكره المدرسه، يكرهها، يكره. ايه ترى لو طلاب اخوتك والمعلمين. لا تخاف، كاد المعلمين يكون رسوله. يضربني. بالعكس. بابا، تعال بوسه بوسه بوسه. على مصلحتك. لا بالعكس، لا بالعكس بابا، شلون تصير دكتور؟ شلون تصير طبيب؟ غير هو يدرسك وشوي شويه. يلا لا تخاف، ذول اخوتك. يلا حبيبي، يلا صفقوا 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 له، صفقوا له. استاذ، الطالب يمك وانا تعبني، والله تعبني. ها شوف، عندي سكر وذبح، لا لا شوف، ما بيه كل شيء، ما بيه، ما بيه كل شيء. فهذا الولد امانه يمكم، كل ما في الامر يديرون بالكم عليه. طلابنا، لا حد يخاف من المدرسه، حبوا مدرستكم، ترى مستقبلكم بالمدرسه. لا مستقبلكم مو بالمدرسه، مو كذي كذي كذي. يلا يلا، انا راح سهل، يمكم يمكم، انا اروح. هو مثل وليدي. بوسه بوسه، خلينا نروح. واحنا على مود هيا. مصلحته. هيا حبيبي، هيا يا عمو، اعطيني بوسه، يلا يلا، تمام الله. حضر اليوم، انت محضر؟